شلون وضعكم هون بالمخيم؟ والله احنا اقول لك بيني وبينك، والله بهدلت ابني، والله العظيم خلص اكل ما عندي، والله اكل ما عندي. عندي دواء بدي اشربه، عم بشربه من دون اكل، والله ما اعرف شو حالة اخرتي والله العظيم. شو أصعب موقف مر عليك؟ كل شيء، من كل شيء. مثل شو؟ نومي على الأرض، الأكل، اللبس. من يومين بالله بدي انام، ما بحسن اتقلب اتقلب، بدي اكل ما بحسن انام، جوعانه.